السلام عليكم ورحمة الله خاوتي، إن شاء الله تكونوا بخير بصحة جيدة. حبيت ندير هاد la vidéo à vif، تما مادام الحالة راهي à chaud. الحادث اللي صرا البارح حادث مأساوي، فاجعة، كارثة، سموها كما حبيتوا. وشنو كاينة حاجة خاوتي، قدر الله ما شاء فعل. هذه هي الكلمة اللي تصبرنا وتصبر ماليهم malgré الحرقة الى اخره. راكم تشوفوا، j'ai posté les vidéos تاع les parents des victimes. قدر الله ما شاء فعل. نقول لكم شوفوهم كي يهضروا حرقه، بكينا معاهم، تقطعوا قلوبنا معاهم، parce que premièrement on est parents et puis même si on n'était pas parents، ما نكونوش عندنا دراري، تحس بالم تاع خوك، تحس بالالم تاع خوك. هذا هو الانسان المؤمن المسلم. خاوتي، حبيت ندير une vidéo تحسيسيه parce que مازال كاين الصيف، plutôt مازال الصيف او طويل، مازال tout le long du mois d'août، مازال الناس تجي البحر يوميا et surtout les week-ends، كيما هذيك الجماعة خاوتنا اللي جاو من الصيف. كاين بزاف لما يجوا من des endroits يقصدوا la commune تاعنا، chef-lieu de ولاية بومرداس، et puis même الساحل تاعنا، فيكي منا، روح جنات، دلس، الى اخره. خاوتي، le bus على بالكم باللي جا منا من هذا الحبطه، هذا الحبطه راكم تشوفوا فيها. ومن بعد qu'est-ce qu'il a fait؟ حكم le tournant هذا. دوك نونطاميو هاد la descente باش نوعيو خاوتنا les chauffeurs de bus. حنا ما نقولوش هذا السيد الغلطة في الشوفور، ما على بالناش. قلت لكم يقدر يكون un pneu usagé il a éclaté، يقدر يكون les plaquettes de frein سخنوا صرا un problème، يقدر exactement. خويا نبيل معايا ويسوق بيا parce que la vidéo الله يبارك، غير j'ai fait appel à lui جا، ربي يحفظك خويا نبيل. يكون un problème، قلت لكم de frein. الطريق راهي هنايا تما بدا من هنايا. شوف هنا déjà الطريق شوية تتهز، le bitume تاعها او يفيبري شوية. انا كان ماذا بيا هنا خاوتي في هذه الحبطه، donc imaginez le bus حبط هذه الحبطه، projetez-vous خاوتي، imaginez. وكان على حساب les témoins et tout، il était en surcharge le bus. La plaque كيما كنت تشوفوا تقول 60 à l'heure، le bus il était en surcharge. Alors حابط من هنايا ونخليه، عاودوا imaginez avec moi، دار طريق démarra 3 تاع الصباح من العلمه، donc العيا و trajet وسخانه donc هاد la descente لو كان dépasser 60 à l'heure وال bus ال gabarit تاعو يكون مشارجي كيما كان فيها وعليها، تما le danger تبدا تتقرب ال pourcentage تاع ال danger باش دير حادث. وهاك شوف الحبطه منين حابطين، من شحال رانا نبيل؟ 60. رانا 60 à l'heure هكذا. طوموبيل. يعطيك الصحة. donc même هنايا لو كان تنحي رجلك من la pédale d'accélération، طوموبيل تحبط. وخاوتي شوفوا، كاين هذا le premier virage، هاوليك ال premier virage هذا واعر. هاو le garde-fou من هنايا كيما كنتو تشوفوا. خاوتنا هذوك مساكن بدات الحادثة تاعهم من هنايا. imaginez بداو العياط، ralentis شوية خويا نبيل، بداو مساكن la panique، شافوا الموت قبل ما تجيهم، ربي يرحمهم. هاوليك le deuxième virage الواعر هذا، c'est le deuxième. الخبطه جات هنا خاوتي، هاي ليك وين راهي، اسنا تشو نبيل، هاي ليك la trace، ها هنايا خبط في ال garde-fou. دوك نوري لكم وين il a atterri ال bus ب les victimes تاعو. كاريتشو هنا خويا نبيل. donc خاوتي شوفوا le garde-fou، le garde-fou ما طارش parce que خبط في ال garde-fou طار. هام ليك هنايا des traces، je sais pas ولا تاعو. alors même هاد ال garde-fou هذا pourtant c'est rien، هذا un petit véhicule ينحيه. هو حتى قاس لهنايا هنايا وجابها la chute لتحتها. لا اله الا الله. imaginez la peur اللي كانوا، العياط، les cris de panique. كان نقول هكذا خاوتي ماشي باش نديروا دراما ولا حاشا ولله، باش نسونسيبيليزيو الناس هنايا اللي ماتوا ربي يرحمهم. Les premiers témoins قال لك لقينا اشلاء. لا اله الا الله محمد رسول الله. كاين اللي شغل تفيجاو، ils étaient paniqués devant la scène و j'imagine le ressenti تاعهم هنا كخاوتي كانوا. انا واش حبيت نقول، ماذا بيا parce que un chauffeur de bus، وما نحصلوش chauffeur de bus، هذه نهضروها عامه، ماذا بينا في بلادنا ماشي غير تجيب ال permis تاع chauffeur de bus وتبدا تخدم، non، ماذا بيا يكونوا des formations كيما يديروا في certains pays، les États-Unis هكذا، كاين des pays d'Europe منا يديروا des formations. او بعث لي واحد من الجالية تاعنا خونا من الماريكان، عندي ال cousin تاعي في كندا aussi، يديروا des formations تاع. كيفاش يجيري le stress، كيفاش un moment de panique، كيفاش في l'accident، ويعلموا له، خاصة يعلموا له، يقولوا له كرافد ناس امانه على رقبتك، c'est des gens تتحاسب عليهم لكش ما يصرا et tout. حنا على بالنا، ونقول ونعاود باش ما يكون سوء تفاهم، هذاك le chauffeur de bus ما على بالناش واش كان l'enquête. دوك الدولة va mener son enquête، elle va mener son enquête، كيفاش l'état تاع الطريق، هادي بزاف امور، بزاف امور. Donc ils vont، على بالي بلي كيخرجوا بنتيجة parce que c'est leur domaine، خدمتهم. Mais خاوتي، imaginez، قلت لكم la chute كانت من هنايا، ils ont atterri لتحت. Alors بداو des mètres فوق هكذا، quelques mètres، بدات la panique، بدات le chauffeur il a perdu le contrôle، ils ont atterri هنايا. الله الله خاوتي، قلت لكم مازال الصيف ومازال يزيدوا يجوا الناس ومازال يزيدوا ترفدوا دراري. ما تسورشارجيوش les bus، ديروا حسابكم خويا العزيز، contrôle technique تاعك ديروا normal، كون à cheval، كون في الوقت. راك ترفد معاك ناس، امان على رقبتك، امان على رقبتك خويا العزيز. الناس كي بعتوا الدراري تبعتوهم مع les chauffeurs de bus، assurez-vous خاوتي، والله غير اخدموا خدمة الشرطي، اخدموا خدمة الدركي. خويا وريني نشوف contrôle technique تاعك، البوس تاعك مليح، البوس تاع، شوفوا، inquiétez-vous pour vos enfants. هي تقدرت خلاص، لا لا حول ولا قوة الا بالله، كانت مقدره هذه، ربي كتبها قبل ما هكذا، قبل ما ينزادوا هذوك الضحايا، ربي كتب لهم الاجل تاعهم، نترحموا عليهم. Mais خاوتي، الوقاية واجبه، la prévention والحذر مطلوب. Donc خاوتي، dorénavant les parents des enfants، كي تبعتوا ولادكم شوفوا est-ce que le bus هذاك راهو ال contrôle technique تاعو مليح، شوفوا est-ce que remplit الاخر de sécurité، شوفوا est-ce que جديد ولا مطبطب، ما على باليش، شوفوا l'état des pneus تاعو. لا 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 خويا نبيل، هادوك كامل parce que روح ولادكم هاي في اللعب، هادوك دراري مساكن خاوتي. ها مكتوب ربي. شوف ديماراو من العلمه، ها لحقوا quelques mètres على البحر، هاوليك البحر خاوتي. لا يا فهمت خويا العزيز، هذه هي. ان شاء الله، ان شاء الله ربي يرزقهم الفردوس الاعلى، ربي يرزقهم بيتا خير من بيتهم واهلا خير من اهلهم. هذا هو الدعاء تاع النبي صلى الله عليه وسلم. ممنوع اللور في الحباطيه هذه. هذه ممنوع. ممنوع اللور. لازم يمنعوا transport parce que راهو هكذا خويا العزيز، حتى يديروا عباك واش ماذا بيا انا خاوتي، ماذا les accès. ماذا بيا الحبطه هذه من كنا حابطين هذيك الحبطه، يديروا في هذوك les dos d'âne رقاق هكذايا، plusieurs، يجوا par 3 par 4. لازم les ralentisseurs، لازم les plaques de danger الى اخره. رد بالك parce que السلطات المعنية. الطرقات لازم on leur fait confiance، exactement، les autorités locales تاعنا، ديروا هذه الطريقة واعرة، même الفوقانيه نبيلة، هذيك الفوقانيه اللي تجي من لها اللي تخرج من plus grave. هذيك. Donc خاوتي، on appelle les autorités locales تاعنا، faites le nécessaire en ce qui concerne la route هذه، il faut la sécuriser ب les panneaux، ب les dos d'âne هذوك رقاق، les dos d'âne، خبشوا طريق في les virages s'il le faut، c'est technique ما في عينا نشوفوها هكذا. كثروا les panneaux attention danger، virage dangereux، كثروا منها خاوتنا تاع les panneaux signalétiques تاع بومرداس، la commission هذيك ديروها في الاستعجالي، ما تطولوش خاوتي، راهو الصيف، مازال الناس يجوا، مازال الدراري يجوا، مازال les bus يتعمروا بالاخر، mais ديروا. وخاوتنا في الحواجز الامنيه، voilà، هاملك شوف هنا les bus، الله يبارك شحال جا، هاملك شحال جاو les bus هنا، الله يبارك، à jour. bus par plage كاع، كاين des centaines تاع les bus اللي راهم يجوا littoral. شفت هذه des centaines. على بالي انا نشوفوا. Donc justement على بالي قلت لكم بلي ça urge، ديروا هكذا. Même خاوتنا la police والدرك الوطني، كي يكون بوس هكذا معمر surcharge ومنا لازم لجنة امن طرقات، لازم هم يستكلفوا بالامر. في الاستعجال. يا ربي يحفظكم خاوتي، باش ما تزيدش تعاود فاجعة كيما هذه، باش ما تزيدش تتعاود ان شاء الله. وماذا بينا قلت لكم les autorités locales، faites le nécessaire en ce qui concerne la sécurité تاع la route هذيك، dos d'âne، panneaux الى اخره. وخاوتنا les chauffeurs de bus، انتوما الاولى والاعلم والادرى بحاله البوس تاعك، انت الاولى ولا راك premier concerné ب l'état تاع البوس تاعك، est-ce que مليح، la suspension مليحه، تحكم les virages، les plaquettes de frein تاعك وقتاش بدلتهم ولا لا؟ لا خويا نبيل، كل واحد، ما كل واحد يعرف ال véhicule تاعو، يكذب عليك. راكو ترفدوا امانه، الناس في رقبتكم، راكو خدامين، ربي يعاونكم، راكو تسترزقوا، ما كاش مشكل، mais ما نلعبوش بارواح الناس. وقولوا نعاود باش ما يصيرش سوء تفاهم، chauffeur de bus هدايا ما على بالناش كامل واش راه، ربي يرحمه، يقدر يكون ماشي كاع كما نقولوا حنايا، mais حنا نهضروا وقايه، وقايه. وربي يرحم الناس اللي ماتوا خاوتي، دراري حرقه تاع مريم ابوك. واش تدعوا خاوتي؟ ادعوا للرحمة للدراري هذوك، وربي يصبر والديهم parce que c'est ولا والديهم محروقين مساكن. هذه هي. وخاوتي ان شاء الله النداء هذاك، النداء هذايا il va être pris en considération. السلام عليكم خاوتي، سمحوا لي شوية طولت.